السلام عليكم وجمعة مباركة طيبة إن شاء الله. اليوم نقدم لكم يعني أفضل فيديو درته على ملعب الدويرة، وللإشارة أنه الكتابة هذيك سوف تكون مكتوب عليها مولودية الجزائر. إذن هذا هو كما ملعب نتاع شبيبة القبائل كتبوا JSK. إذن هنا يكتبوا مولودية الجزائر. وبدون ما نطول عليكم نخليكم تتمتعوا بهذا الفيديو الرائع اللي درت مونتاج ديالو ودرت تحسين تاع الصور، une amélioration تاع la qualité، وكذلك une amélioration نتاع الالوان، ودرت المونتاج. ونخليكم مع هذا الفيديو اللي انا على حسب رايي هو افضل فيديو درته على هذا الملعب الرائع، واترككم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.